لماذا لم أره من قبل؟ أخيرا سأحصل على وصفة سلطة برجر السرية. قضيت وقتا طويلا لتدريب دببة البحر كي يستولوا على المطعم ويرغموه على تسليمها لي. لا شيء سيحولهم عن هدفهم الأساسي. يوهو! من يريد أن يدغدغ معدته؟ أوه لا، أسلحتي! دببة البحر ليست أسلحة، إنها وعاء حب من الفرو. رأيت؟ وماذا تحب دببة البحر أكثر من دغدغة المعدة؟ عسل قنديل البحر. تعال واحصل عليه. لا عودوا! لماذا تفعل بي هذا يا شمشون؟ عندما تعبث بعملي فأنت تعبث بمالي. لكن المال ليس كل شيء. أهم شيء، المال يجعل العالم يدور حولي ويجعل قلبي يدق. إذا كنت تحب المال بهذا القدر لماذا لا تتزوجه؟ لو استطعت لفعلت.